شعبي أرثوذكس كترحنا لكم تسحروا لهم أنا كو محرد يقبلون إسياس فلترو ولا حنتي بدل النفس دراي دي بقول ولا حنتي بدل الإسياس فلترو راي محرد يقبلون زي كل بسنك أبونا أنطونيسي مخنياتو تمرجمتي دقفتي ولك زنبرو وفلت أمسي ولك جزء ولا صريحة ما يبركوا لهم قال بك أخل وليده ما يبركوا لهم قال إيه مرجمتي أسألي حدر خلني نحن ود 8 عامات هجيرهم كم قلعة زاد فوق سبيهم أبطل بوليتيكا دلائم متأفق وزح يكون كونه هو درع بيدرس قال ملا يبلي جن كم نايب على بنات إنس جرا يكون كنت حتى أكيد هنقولكم وصلنا نحن دمون فالوت يوم نحن دمون أبجوزين بعلوية درس بوزح جيجا هاد جرا بعد رعون بوزح كوميتاتنا توم مالتي بوليتيكا بعد جن فتحت حتى لهم مالتي يكون تحت لهم يا أخي إتقان تصور ذات صورنا أنا هنقولكم عف زي بلوما قل عدس تبدل بإيرتران بفلا يزوم راحت هاي مناتات بناي وجن مشايخ وخون ولا قالهم ماتي حجيني إساس تقر قارني أرثوذكس أمثلكم توم تقول لهم بحق تحزنيهم كم إساس جرو أرثوذكسي ناش مع أخي ترى في الوسط إساس قدم تابوت بتخرسان الناس الهفتن يروون أبى تخرسان نبر ورك أخي لو جنزب أخي لو تريبوسي شمعة ولا تدمخ شمعة فابريكا يدسرح الوسط ديو أبي إرترا دبر بيزن تفولتوتهم كم زنا بحق وتاتناسي كنم تاجرات حرس يروون بحري كل من تقولوا دخا جيروم أبقى فاونو ديقوا مبوتاتنا نحن حق تحيو لكم حجينا زيهم بقى أنا أرثوذكس تقالس وين أرثوذكس تقبلوا دبر بيزنس بقى تميم تم كستكندي قرات كندي هفتو زنورهم نايب على منقص زنور مالتي تم زولكم دلو دبر بعد دبر سينات بحال قرات كل دباراتنا أدبارات ناس أمني ترفيرو من قف ويلهم أتيو حجي أتوم هو حد يوم تبهالو ولا هو حد دقفت ليهم تجارب يوم تبهالو أديس أباخ من الناس اللي حسم نحرق له خينو جيجا إيو أبز حالة فقال سخمانسي نزل غير أشكيعهم قال دقف رخيوه بيم هو حتاجر هون بروكم تقعد برهان بتصيح بيم أمريكا قل نو إلى تمام نقطة مولوس مملاس مسابي خا بدرون قال من سيتقراي كندي تودي أي سمع يسلد ولو مالتي نحرقن بقى صنحوا بقولوا خا مسمع لنا درونز باهيلهم كا مسمعهم كا أبتوع البروتريات أتيلو حج خا أحد شجر فتير كا إسياس بحال حج إسكا أخذ من سايت كلني خا ني إسياس وندخل درون صنع منها الحين معنا أنا أمريكا بدرون أتاتهم كلنا زلخة ميت كبر لي مزحفتي حنت جزير دلايك أبت جزير ذاك تسمعي أنت ريت حزان ولا مثلي أودني إذا عام نقدر يكون كان خزارة بسود لهم خليكم تدخلوا لهم أمريكا درون تحبهم ولا تركيا ينبروا قال من أي قد سنة نكسو البوليسني علم سأدي ساعة عايت أتوني لوام يزبل له خالد نحرداك مهون تحسب عزوه من يوم قال من أي قد سنة أنا من مخانم تايف اللي أنا دايما الكتن خناعي فلت أنا كلكم ميستركوا يعني علمكم ميستريات مرة توم علم دقوز زلقون أدي ساعة بخت عطوا سايت أي فقرة العالم لكم له كادي ساعة بخت وصلت فوقه كدبر برهان بس هم تمرس توهاي له وين سمعنا لهم فتينهم سلسلة شع نحرق كا بحيلني عالم كا تمليسهم مالتي سايفل طواني ولا بعد جيتها شوديهم ولا بعد سارق عندهم قلب الايفل طواني بقى كم يعني مستر كم دولار مس سياس كم يعني كبير مستر كم دولار ايفل طواني سياس كاتو ولا بزحج 5 لايم جرم يوزو مزحتهم تقار ولا تي دي اف اكيد امونو بلوك مالو ني سياس تدقيفكم باوراجه تطافيكم اكيد نغركم فرقم دكتور ابو خونيم فرقم قال اذا قا حدነት ناي تግራይ ክበታቱ ነው እዩ ትናይ መወዳታ ወሳኔ ዝውሰን ደሎ እዚ አጊዶ ነግሮኩም ማለት ንምንታይ እንድሕሪልኩም እኔ ምስ ኢሳያስ ክትሱን ኮለኻ ክንደ ያለው አዴታት ድበላ ክንደ ያለው ሓፍቶም ድሳኑ እግሮም ድሳኑ ገለ ድሳኑ ኖ እንድሕሪልኩም እቶም አንጻር ዓድዋዴም ገለ መለ ዝላዓል ተጋሩ ክትፈልጦ ዝልፈትዮም አይኮን ምስ ኢሳያስ ኮንካ ተወስዶ ስጉምቲ ማዕረኽ እንደ ንዕም ከጥፎም ከም ድኽእል ማዕረኽ እንደ ሓድነት ተጋሩ ሸርሽርካን ኣብ ሓደጋቲ ሃይም ከም ድልኻ ክትፈልጥ ኣለካ ስለዚ ካብኡ ኣይትሕለፍ ይኸውን ስለዚህ ካው አይተለፍ ይሆን ኩጻውቱልካ እዮም አነ ነቶም መንሳያ ተጋሩ ነዚ ጽምዶ ተቃውሞ ደለኹም በዓል ወራያ ዲኸት በሃሊ ወድራያ ዲኸት በሃል ወላ ዘይ መን ዲኸት በሃል እዚ ኣብዝ ቲክቶካት ንሪኢኩም ገለ እግዚአብሔር ባረኽኩም ሪኢኹሞ ዘይትፈልጡ ባውራጃ ከባልዑኹም ريخمو زي تفولت في اللي كم تلكم يوم إسياس كما جريو أب نايرترا تعويتو درع تقامنو خبا أكل جزايو أكل جزاي ريوم سلطان بوليتيكان إيكونومي يوم دول يزوم علي تاوين قالوا نخندع عايش بتحدى وجن رهيبو أبز من جز هل خزيز شاب كتر مزرعة على حلفتات خير الله حاجة أبكر مملة يا أخلك لا مودي تحفتي أنا سي مستركم سرد فولت إني خم أبصر سريعكم تقول خلاتكم بتخون سي أنا إدزار لكم حاجة تخكل بلكم الله أب إيرترا بلكم الله أب إيرترا إسياس تعوت الله ني أورام بدحان بوليتيكا دي كون قال يكون بوليتيكا تجي كون نمتى يزومون كابكور على العروض الحجر كيا بوليتيكا يكون هبهم مخانتهم كالوت
تقبر هم زقبروا ميران كستاين خشكوعها خايفتون لك روح نجي مو حوش انا حندي حجي انت مسلك جيمي تزاربو ناينا اي باسنينا هي صخنا جمع حوي وتغور حوي قلت كلام ذكر هو كلي ودي ساعه صليبل سامي قوم تستر لكم يا خاميت حجي اودوني حسابي اي تدخل الفوحات إساس تعوت الله نقولكم أنا تجارو عمونك أكل جزاين حماسين بايسو حسب ورأي مستقرد عليكم كلكم تم حماسين أكل جزاين رأيهم حجي سميت الناس بهذه بالناقل مستقر حجي تحللوا له نحرق منكم أبعد زي جوارات بأسي سلطانه نبرسل أبزون نخلا كاب أريح بقى تاسمي قابنا نخلا نتاود أكل جزاين ود حماسين تبهر كاب من يخصها مسانا صرح ودبي بالكان من قسقاس يبلكان بوليتيكاو تشارتر يبلكان منم يبلكان مساقاس انت ايام كسرحو حكا حككا قملنك قملكا انت يوم مساقاس صرحو انا ميوتك باقبر من شمكا حجاتي خازلها ميوت قبر برازر حجي اتي بوليتيكا انت دا تردو تخوينكا تغارو أبز أوانزي نز نجرزي والسينوم ويكا حوحات نز قدا إزي تصرحو تلا بوليتيكا إثيوبيا انتاي سيلا زجد دايا كم زجيرا زلا إلكا نتو بوليتيكا إثيوبيا تتريونيركا حدو السخاء مال تقلال لازم يدلا يفتح بمولو زبالسي والثاني بمتكلون بودابون بترنافون بإيكونوميون بدبلوماسيون دارجا منجستي عينت قرص تزهلو حوحاتيا بعلا مصيا ديل نكبر مساخم نسرح مبلتكم جن ابزنا يدلايت فتح اندحر ريخا جن قالينا نوفي ندقف قالينا ندرار ندقف قالينا نقل ندقف قالينا برجينا حمدو نبل قرينا بروه مصاي نبل قالينا ياكل نبل قال معات ودباتن معات مسمن ياك تسرح مسمن ازي كوي مطرنا في زيبلو حجي اب كمزي اب بوليتيكا واغا عداغا بوليتيكا كسرح الله حطق مسل زخونه ابزا ساعات زي امسانا سرحو تبلوم زلخا بقى كم تقرم حجي زنبرت TDF تقاليسو معلو واغا خفيلو مش شعبياون تبايسو مس بلصقناون تبايسو مس محراون تبايسوس نعنا واغا خفيلوس ኤርትራ ናጻ ይውጻልና زعينتو زربا يخات زارب زلخ انا قال ولا حنت ايرقب كل كان لعل كله جن انتوي سين تايلو اسخاتكم سيلو اسخاتكم سي تقالسو زلخم نزا ابز ساعات زني زلونا ኤርትራ ሁነታት ሪኢኩም سي ኤርትራ ከተወስዱዋ ስለዝደለኹም ይኹም ሕዋሓት ምሻዕብያ ክትቃለሱ ደሊኹም ዘለኹም ኢሉ ዘረባ ደርቢዩ በፈላይ ከአ ነቲ ትግርኛ ከአ ዝትንክፍ ዘረባ ተዛሪቡ ትግርኛ ክንሱስ ነቲ ትግርኛ ዝትንክፍ ዘረባ ተዛሪቡ እዛ ጌጋያ ብፍጹም ሕጂ ባዕልኻ ጽቡቕ ፖለቲካ ክትሰርሕ ዘይከኣልካ ክንስኻ ነቶም ጽቡቕ ፖለቲካ ዝሰርሑ ተጋሩስ ብዛዕባ ፖለቲካ ክትምህሮምሲ ምንም ይኻ ዘይትኽእል ኢለየ ክብለካ ደሊ ልዕሊ ኩሉ ግን ብዛዕባ ኣብ ትግራይ ዘሎ ፖለቲካ ሕጂውን ኣነ ቀደም ሕወሓት ሕጂውን ሕወሓት ያ ክትስዕር ኣብ ኢትዮጵያ ፖለቲካሲ ሕወሓት ክትዕወት ኣለዋ ዝብል መትከል ኣለኒ እዛ ሕወሓት ከዓ ተዘይስዒራ ህዝቢ ትግራይ ክስዓርዩ እንደገና ከዓ ህዝቢ ኤርትራ እውን ኣብ ፀገም ከኣቱ እዩ ዝብል እምነት ኣለኒ እቲ ፖለቲካ ዝኸይድ ዘሎ ናይ ኢትዮጵያሲ እዚ ስለ ዝኾነ ናይ ግድን ኢና ክንደጋገፍ ዘለና እምበር ንተጋሩ ኣብቲ እዋነቲ ጽቡቕ ጌርና ኢና ገለመለ እናበልኩም ከዓ ኣይተሰክፉዎም ብሰብኣውነት ዝተገብረ ጽቡቕ ነገር በቃ ታሪክ እሱ በታሪክ ንወለደታት ክጸንሕ ጽቡቕ እዩ ንዑና ለዓልካ ተጠሊምና ዶ ሓደ ኣነ ብርጌና ሓመዱ ዝብል ሰብ نتجار وين حوحات تأليمات النكبل انتي وعل سلزنبرو ايو تأليمات كبل انتي وعل سلزنبرو ام انتي توعائلو انتي توعل انتي تفرارمو سبكو تأليمة كبل تقوينو كوعال اللو سبعين سبيتن قال كدانوم
ዘፍርሱኮ ብሕጊ ዝኣተዎ ቃል ኪዳን ስለ ዘሎ እዩ እስኻ ንባዕልኻ ንፖለቲካዊ ድሌትካ ንፖለቲካዊ ድሌት መን ይመንገራቶ ኣታ እዝኻ ዕቡድ ኣሎ ሚሊዮናት ከቢላቶም ወያኔ አንተ ስቅበል እንዶ ኣታ ስደተኛ ወይ ንሕና ከምዚ ኮይና ተጠሊምና ገለ ትብሉ ክትጥለሙ ዝገብር ምንም ዓይነት ውዕል ኣይተኣሰረልኩምን በዓልኹም ኢኹም ፍርንጭትኩም ከይተረገጽኩም በዓልኹም ኢኹም ትግራይ ትስዕር ትብሉ ዝነበርኩም በዓልኹም ኢኹም ንትግራይ ክንድግፍ ኢልኩም መንበር ትግራይ ደግፉና ኣይበልኹምን ሕጂ ብድድ ኢልኩም ከምዝዶ ኣይትበሉ ክብለኩም ደሊ ወዲ ኣለኹ ኦኬ ታንክ ዩ ኤርሚ ዓብሰብ ኣነ እንታይ ኢለካ መስለካ ንዓይደ ጽበን ዕድ ጽርሕኒ ሓንቲ ግዜ ዳ ተዛሪቦም ደም ሓንቲ ግዜ ናሓብኒ ጅና ዓይመሊስለይ ንብትናይ ኦርቶዶክስ ገለ ቁርብ ተረዱኒ ኣሕዋትኩም ልሰሎም ከለኹ ሲ ትክክል ኣነ ብሓሳቦም ሃርቦም ኣለኹ ሰውን ሓሳብ ሃርቦ ንኽግደፍ እዩ ወላቲ ትግራውነት እውን ኣብዚ ዘለኹም ሕወሓት ንኽትሰምዕዎ ማለት እዩ ሕወሓት ኮንኩም ንሕወሓት ደጊፍኩም ክትመጽእ ከለኹም ኣነ ሕወሓት ንብርጌድና ሓመዱ ይኽሕደለኹ በሉ ነቲ ጽቡቕ ተግባሩ ንብርጌድና ሓመዱ ምሳይ ኣብታ ጸልማት ግዜ ምሳይ ደው ዝበለ ይኽሕደለኹ ይጸርፈለኹ ሎማዓንቲ ተሸካሚ ክስታይ ይብለለኹ ኣነ ካባኻ ይተብዕ ይብለለኹ ፈቕድኡ ኣውሮፓ ኣሜሪካ ኮይነ ኢልኩም ነብስኹም ወኪልኩም ነብስኹም ክኢልኩም ተዛረቡ ወይ ከዓ ነታ ትፈትዋ ውድብኩም ወኪልኩም ተዛረቡ ተዘይኮይኑ ብሰንክኹም ሲ ኩሉ ትግራዋይ ከም ሕወሓት ወይ ከዓ ኣነ እከለ ባህልኩም ተዛረቡ ትግራዋይ ኣይትበሉ ምክንያቱስ እቲ ኣብ ምስክነይ ተኣደ ስቲል ካብ ትግራዋይ ድዩ ካብ ኤርትራዊ ድዩ ካብ ብርጌድና ሓመድ ድዩ ካብ ኩሉ ሓገዝ ትደሊ ሆምሎስ ዝኾኑ መዓት ዝተሸገሩ ኣዴታት ኣለዉ በናይ እዚኦም መጻኢ እውን ኮኢኹም ትፃወቱ ዘለኹም ጋይስ ይርድአኩም ኣሎ ድዩ እንታይ ንምርካብ እዩ ካብ ሞት ፈሪሕኻ ናብ ሞት ትኸይድ ማለት መንእሰይ ኣነ በቃ ኣይርድአንን እንዲቶ ተሓሳስባና ተመዛበልቲ ክምለሱ ብዛዕባ ዝተወሰደ መሬትና ብዛዕባ ገለ ይበሃል ሕጂ ብፍላይ ኣብዚ ሸዊት ደጋፊት ሕወሓት እንዲኺ ንዒ ኩሉ ገዲፍክ ክትሰምዒ ይደለኪ ኣነ ኩሉ ግዜ ነይደለኪ ነይረ ምእንታን ክትሰምዒዮ ሕወሓት ሕጂ ብከባቢ ጾሮና ብከባቢ ዓለቴና ባድመ ብጣዕሚ ሰላም መፂእ ኣሎ ብጣዕሚ ከምዚ ኮይኑሎ ዝበሃል ዘረባ ይመፅእ ኣሎ ዋ እንድሕር ከምኡ ትደሊ ነርኩም ከምኩም ዳ ንምንታይ ካብ ቀደም ሓደ ግዜ ሜሮን ዕፀዋ ፕሊስ ካብ ቀደም ባድመ ሂቡ ከይተቃተልና ከለና በቲ ውዕል መሰረት ኣብ ባድመ ኣለና ኢሎም ኣብዒሎም ኣለዉ ርኢናዮም ኣለና ኩላትና በታ ውዕል መሰረት ባድመ ይወሃቦም ዓሌተና ማይካ ባዕፀወለይ መቃልሕ ገብር ኣሎ ቴንክ ዩ ካብ መጀመሪኡ በቃ እቲ ናይ 30 ዓመት የቁም እስረኛ ጌርናዮ ዝብልዎ ዝነበሩ ኢሳያስ ካብ መጀመሪኡ ወላና እዚ ሎማዓንቲ ኣብ ዓሌተና ቢራ ኣትዮም ሰትዮም ገለ መሊልኩም ትሕጎስሉ ዘለኹም እሲ 30 ዓመት ከማን መገበረ ኣይምን 20 ዓመት ከማን መገበረ ነይሩ እቲ ሎማዓንቲ ዝሕጉሰኩም ዘሎ ነገራት እቲ ቅድሚ 20 ዓመት ዝተሓሰምኩምዎ ነገር ኣብይ ምስ ገበረ እውን ኮሪኹም ኢኹም ንምንታይ ዶብ ይኸፍት ንምንታይ ሰራዊት ንምንታይ ገዲፍና ይወፅእ ንምንታይ ከምዚ ገለታት ኢልኩም በቃ ክንደይ ሰለማዊ ሰልፊ ክንደይ እምኒ ተደርዲሩ ገዲፍካና ኣይትውፃእ ገለ ተባሂሉ ሶ ማና ከም ዘውረደ ካብ ሰማይ ኣይትግበርዎ ሻዕብያ እዝታት ፈቂዱ ዘሎ ድልየቱ ምስ ረኸበ እዩ ድልየቱ ተማሊኡኹምሉ ቅድሚ 20 ዓመት እውን ፍቃደኛ መኾነ ሶ ፑንክት ስሉት ድሕሪኡ ናፍቲ ናይ ውግእ ክመፅኢና ንሕና ምስ ፌደራል መንግስቲ ተዋጊእና ሓቀዶ እንታይ ክንረክብ ተዋጊእና ተመረፀ መንግስትና ናብ ቦቱ ይመለስ እንታይ ገለ ዝበሃል ነገራት ነይሩ ድሕሪኡ ኸ ኣብቲ ናይ ፕሪቶሪያ ስምምዕነታ መወዳእታ ኣብ ምንታይ ወዲቕና ኣብቲ ዝነበረና ነገራት ቅድሚኡ ባጀት ኤሌክትሪክ መጓዓዝያ እዚ እንታይ ዝበሃል ቢትሮል ገለመለ ንዝነበረካ ነገር ኣይደልን ኢልካ ኮሪኻ ሰላማዊ ሰልፊ ወፂኻ ኩሉ ነገር ዕፂኻ ተመሊስካ ተዋጊእኻ ድሕሪ 1.5 ሚልዮን መኽሳርካ በቃ ድሕሪ ዝኩሉ ፀገማት ኣብ ልዕሊኻ ምውራዱ በቃ ድሕሪ ኩሉ ነገር ወላ ሕማራውን ምስ አንካ ተወሳኺ ክንደይ ሽግራት ኣብ ልዕሊኻ ምስ በፅሐ ተመሊስካ ንዕኡ ክበሃል ስምምዕ ተገይሩ ንዕኡ ክበሃል ክንደይ መንእሰይ ተሰዊኡ
كابو دي آري فتسم دو تمازابلتي ملاسو دو انتاي خنركب تواقينا نمنتاي تواقيو تقراواي أينا يخم تمكو حلو زلخم أو زمتيخم تقراواي ناتصنتو تواقيو نقال مليو هاقراونا تالكم دو تقون دو قربتي كابتي ولا برقيدنا حمدو حجسين تايب لكم مسيلكم أنا حما أسرعة اللي ننعو خلقس هاقرايجين هاقرايايبل أسخم سكم لكم دو بزعبا إتبقى بتنتن تبال كمز تبال لو ما عنتيس اتي اب إتبقى زلو تقراوايس تفلتو وديخم كندايو قطرو أتصوا باوا حاو اب إتبقى زلو تقراوايسي تفلتو وديخم كندايو قطرو حجي ولا حدا تي دي اف سي ناي موداتا نحر اوبريشن قلقلت عزيز وس ابي خيدو خمس قبره تفلطو ديكم من بزفقدو ايتبلو من بزفقدو ندحر مصيو ناب قصري ندحر مصينا ابي نيسايس عديمو ندحر كوينو حوحات نيسايس عديمو زبحال قدم سوسان شوعت ابتناي سوسان شوعتن ناب تاريخ كنملسينا حجي حساب بحسابي بسلام كور دايدلين بسلام تيوم تحتتي ولا حدا تقراواي احلفنا ينهبن يلنا انا مصاب كل شجر وديقنا زلنا لو مغنا اب تقراواي يقتلالو نسلايناي ناصنتن گلني كنتم كحلو زلكم ابز مصيكم دق حوحت نسلايناي بارتي يخم ابز مصيكم بزعباتي ام تمالي اب صلمات غيزي كله ككعبنا مبركه سبات دينا لنا نفسنا ابزنا حتلو غيزي مصيكم ناي كحدت قالات كمزي بايزوي قال هي قدفات انت يبلون يرم مسيلكم افتي حما غيزيسي تقراوايس لبون تقنعت كما عصيد قال ما ليلهم يمسلون يرم انا حدا غيزي ابدا قفت حواحات يري له خذو نغير زي سو حواحات لكم تتغيروا زبلص مسلني جايس